السلام عليكم، عاملين ايه؟ انا شيماء واهلا بيكم في فيديو جديد. النهارده بقى الفيديو المنتظر علشان سألتكم قبل كده. في الفيديو بتاع التسويق اللي عملت لكم عن التسويق هيظهر لكم في حرف الاي هنا لو حابين تشوفوه. يعني كنت سألتكم لو حابين اعمل لكم فيديوهات اشرح لكم فيها التطبيقات اللي انا بستخدمها. ف كذا حد في التعليقات قال لي فعلا محتاجين شرح للفيديوهات دي. وبرضه انا حابه بس اكد عليكم تاني عشان انا قلت لكم ان انا مش هشرح التطبيق كله، يعني كل تطبيق مش هشرحه كله عموما. قلت لكم ساعتها انا هقول لكم بس الحاجات اللي انا شخصيا بعملها عشان بس تبقوا عارفين، يعني عشان محدش يتفاجئ يقول ايه ده طب ما شرحتش التطبيق كله. لان انا قلت لكم يعني انا هشرح الحاجات اللي انا فعلا بستخدمها في التطبيقات دي. كان صراحه انا عايزه اقول لكم حاجه، يعني انا زعلانه منكم شويه صراحه، مش بعرف اكتم جوايا يعني يا جماعه. برضو في فيديو التسويق ده انا كنت قايله لكم يعني تعملوا لي بقى لايكات كتير عشان الفيديو يوصل لاكتر عدد وكده، بس صراحه ما عملتوليش كتير يعني، فانا فعلا زعلانه. وكمان برضو قبل كده قلت لكم ان يعني قلت لكم ان 3/4 اللي بيتابعوني مش مشتركين اصلا في القناه، فيعني اشتركوا يا جماعه والله. الاشتراك واللايك مش بيعملوا حاجه والله، بس بيفيدوا صانع المحتوى. وكمان يعني كتر اللايكات زي ما قلت لكم بتخلي الفيديو يوصل لناس اكتر، فبالتالي ناس اكتر تشوفه وتستفيد. بس كده. يلا نبدأ. هنشرح كل تطبيق، هم 4 تطبيقات هنشرحهم. هشرح لكم كمان تطبيق ريميني لان انا عملت لكم فيديو ليه قبل كده، بس هو التطبيق حصل فيه تحديث يعني فبقى مختلف تماما عن اللي انا كنت شارحاه في الفيديو. فقلت صراحة اشرحه بالمرة عشان ابقى قلت كل حاجة يعني. فيلا نبدأ التطبيقات كده تطبيق تطبيق ونشوف كل حاجة انا بعملها في الصور وبعدلها ازاي وكده. اول تطبيق معانا هو تطبيق سناب سيد اللي انتم شايفينه ده اهو. ببتدي اضغط عليه كده وبدوس على علامة الزائد دي، فهبتدي بقى اختار الصورة اللي انا عايزة اشتغل عليها. مثلا بدور لكم بس على صورة تكون يعني واضحة شوية، نختار دي مثلا. طيب فهبتدي بقى يعني بصوا اختار بقى، يعني انا عندي بس التطبيقات انجليش، هو انا يعني عشان اتعودت عليهم بس كده، مش منظره والله يا جماعه، بس انتوا بالعربي بتبقى هي نفس الاشكال الاختيارات اللي انا هختارها. يعني انتوا ركزوا معايا في الحاجات اللي انا هختارها عشان لو حد عنده التطبيق بالعربي يعرف شكل الحاجه ويختارها يعني. تمام. فهدوس هنا على تولز دي اهي، فبختار مثلا اول حاجة كروب عشان اقص الصورة. انا هي حجمها كده مش حلو يعني مش متظبط، فمثلا بحرك بايدي كده لفوق اهو. ممكن اجي من ناحية اليمين احرك حتة كده لجوه، من ناحية الشمال مثلا احركها كده مثلا. من فوق مثلا ممكن انزل حتة، يعني احاول اقص كده زي ما انا عايزة، وبعد كده هروح دايسة على علامة الصح، فكده خلاص قصيتها. لو حاسه ان انا مثلا محتاجه اقص تاني جزء تاني، فهدوس برضو على تولز تاني وادوس على كروب، وهاجي برضو امشي حته كده من اليمين مثلا واروح دايسه صح برضو. طيب كده انا خلاص قصيت، انا كده لسه ما عملتش حاجه، انا يا دوبك قصيت الصوره. فهروح دايسه برضو على تولز تاني اهي، وهاجي بقى اعمل دلوقتي بلور اهو. بختار اللي هو لينس بلور ده، وببتدي بقى بيظهر لي الشكل ده. فببتدي بصابعي كده الاتنين بعمله مثلا بالطول كده، انزل كده من فوق لتحت. ابتدي بقى احرك العلامة الزرقاء دي انزلها لتحت كده علشان ابقى على النص بتاع الحظاظة كده، النص بتاع الاسورة، ابقى مركزة على الجزء اللي في النص، والجزء بقى اللي حواليه ده يكون هو شكل ضبابي يعني شكل بلور. شايفين مثلا علامة العلامة اللي فوق دي؟ شايفينها ديت لما بدوس عليها كده بتوريكوا الشكل قبل البلور، ولما بشيل صباعي بتورينا الشكل بعد البلور بقى عامل ازاي. ممكن برضو عند رقم 30 اللي فوق ده شايفينه، ممكن نمشي يمين بنزود الارقام، نرجع شمال بنقلل، يعني ده معناه بنزود البلور او بنقلله. بصوا كده بيزيد وكده البلور بيقل، بس انا هخليه 30. انا ساعات بزوده عن ال30 يعني، بس حسب ما الصورة بتحتاج. تمام. بعدين بقى هدوس هنا على علامة صح اهي، خلاص كده تمام بالنسبة لي. بعدين بقى هروح على تولز تاني اهي، وهاجي مثلا هختار بقى اللي هو كونتراست اللي انا قلت لكم عليه، اللي هو بيبين حدة الالوان بتاعتنا. فعندنا هنا رقم 30 اهو. همشي برضو يمين كده بزود، وشمال بقلل. انا بخليه لحد رقم 40. طبعا انتوا ممكن تزودوا او تقللوا براحتكم، بس انا بحب رقم 40 ده، يعني بحس ان هو بيظبط لي
الحاجه زي ما انا عايزاها مع الرقم ده يعني في التطبيق ده، يعني مش هو رقم بالنسبه لي انا بحبه، لا يعني هو انا في التطبيق بحب استخدمه كده. تمام. بصوا بقى الفرق لما هدوس لكم هنا دلوقتي، شايفين قبل وبعد، قبل بعد، قبل بعد، في فرق رهيب. الالوان بقى فيها حده، بقت باينه اكتر عن الاول، انتوا اكيد لاحظتوا الفرق. هاجي بقى هدوس عنها على علامه الصح برضو علشان احفظها، وبعدين هروح تاني على تولز اهو. دي الحاجات اللي انا بعملها في الصور يعني، عشان ايه انا قلت لكم انا اقول لكم الحاجات اللي انا بعملها. هدوس هنا على ديتيلز اهو، بعدين بقى هروح ماشيه برضو يمين كده، فانا الديتيلز دي بخليها لحد 16. رجعت 15 ليه؟ 16 يا حبيبتي، 16. ايوه ايوه ايوه، هوبا ماشي خلاص كده 16. هي دي مش بيبقى باين الفرق بتاعها يعني، بصوا قبل بعد الفرق بيبقى بسيط بس برضو باين يعني شويه. تمام اهو بصوا. طيب هروح برضو دايسه على علامه الصح. هنيجي بقى في حاجه عايزه اوريها لكم قبل الخطوات الاخيره، يعني حاجه هقول لكم عليها ممكن تنفعكم، وانا شخصيا مش بعملها قوي بصراحه، بس ممكن لو اضطريت اوقات احتجتها بعملها. فبدوس هنا على تولز، في حاجه هنا اسمها perspective، في حاجه هنا اسمها ايه perspective اللي هي دي، فبندوس عليها. دي بقى مثلا لو انتوا مصورين الصوره نازله لتحت قوي سنه او طالعه لفوق قوي، بتبتدوا مثلا من الطريقه دي. بصوا الاسهم اللي فوق، لو الاسهم اللي قدامنا لو عملت كده بصوا الصوره بتبقى عامله ازاي، شايفين؟ لو طلعت لفوق كده بصوا بتغير يعني، بتخليها تعلى لفوق تنزل لتحت كده. بس ما تزودوش قوي في استخدام الحتة دي، لانها بتبوظ حتت في الاجناب بتاعة الصور، بتخليها بتبوظها شوية، مش بتخليها مش مظبوطة. فيعني اعملوها الحتة اللي انتوا محتاجينها بس ما تزودوش قوي فيها. تمام. انا حبيت بس اوريها لكم يعني. بصوا مثلا هنا لو قلنا قبل وبعد، بصوا قبل بعد، بصوا قبل هي كانت كده، بعد اترفعت لفوق شويه، كانت كده اترفعت لفوق شويه. فده لو حابين تبينوا الصوره اكتر، او لو في حته بايظه فيها تقدروا تستخدموا الموضوع ده. بس انا هدوس على اكس لان انا مش هحفظ الحته دي عشان مش عاوزاها. تمام. انا بس حبيت اوريها لكم لعل وعسى حد يحتاجها يعني. هاجي بقى ادوس على تولز تاني هنا، وهختار اللي هي تون ايمج دي. دي بقى بعلي بيها الاضاءة بتاعة الصورة. همشي بصوا في فوق عندنا كده في كلمة برايتنس اهي، شايفينها؟ همشي يمين كده الاضاءة بتعلى، بصوا والارقام بتعلى، شايفين اللي حصل؟ ارجع تاني بتطفي، بتقل، بصوا كيف شايفين؟ بتعلى اهي. بنختار بقى لحد الرقم اللي احنا عايزينه ونبتدي بقى نوقف. انا مثلا شايفة ده كده حلو. بصوا كده قبل بعد، فرق رهيب، فرق شاسع، شايفين؟ لا زي الفل اهو. خلاص تمام قوي، حلو جدا. هروح بقى دايسه حفظ برضو. طيب ما تعلوش قوي في الاضاءه عشان ما تبوظوش الالوان. احنا بنحاول بس لو صورنا غامقه مش عارفين نصور قوي، ما عندناش اضاءه كويسه قوي، نحاول بس على قد ما نقدر نعلي الاضاءه، بس في نفس الوقت نخلي بالنا وما نبوظش شكل الشغل بتاعنا. هاجي بقى دلوقتي ادوس على تولز. انا دلوقتي مثلا عايزه اكتب اسمي على الشغل بتاعي. تمام. ما عنديش لوجو فعايزه اكتب اسمي، فهروح هنا دايسه على تولز اهو، وهاجي ادوس على تكست، فظهر لي الشكل اهو. فبصوا بتظهر لي الكتابه كده، شايفين؟ هروح دايسه بس ضغطتين على الكتابه دي، وهبتدي امسح هنا كده وابتدي اكتب بقى اسمنا مثلا اهو اكسسوارز with شيماء. ماشي. وهدوس اوكي كده. عايزه اغير الخط بقى، بدوس هنا اهو وابتدي اغير الخط براحتي. بصوا كده، شايفين الخطوط؟ مثلا انا مش عايزه حاجه دي، ممكن نختار حاجه زي دي كده، كاننا بنعمل حاجه بشكل لوجو. لو احنا لسه بادئين وما عندناش لوجو او كده، فتقدروا تعملوا الاشكال دي من على سناب سيد، هتفرق معاكم قوي يعني لو انتوا ما عندكوش لوجو يعني. اهو بصوا بيغير ازاي، شايفين؟ بيعمل فروقات حلوه اهي. بصوا وليكن نختار ده مثلا، ماشي خلينا في ده اهو. طب لو انا عايزه اصغره، ببتدي بصوابعي كده بحرك كده اهو، وهخليه مثلا هنا مثلا عايزه اغير لونه مثلا، بدوس اهو هنا ابتدي اغير في الالوان. بصوا الالوان بتتغير، اسود مثلا، ابيض مثلا زيتي لبني، ازرق.
تمام، اي لون من الالوان دي، بس هنخليه الابيض يعني اوضح شويه. بعدين بقى ايه، اروح دايسه على، ممكن اطلعه سنه بس عشان هو لازق لتحت كده شويه، او كده مكانه حلو اوي. نروح دايسه بقى على علامه الصح دي. فكده احنا خلاص خلصنا كل الحاجات بتاعتنا. تعالوا بقى نشوف كل التعديلات اللي احنا عملناها نشوفها ازاي. بصوا شايفين علامه السهم اللي فوق دي؟ شايفينها؟ بصوا اهي، هدوس عليها وهدوس هنا فيو اديتس. بصوا كل دي تعديلات احنا عملناها. تعالوا كده نشوف على الصورة، ندوس على اوريجينال دي ونشوف الصورة اول ما حطيناها من قبل ما نعمل فيها اي حاجة شكلها كان عامل ازاي. يا نهار ابيض، بصوا بقى في فرق شاسع يا جماعة، فرق رهيب. يعني شوفوا الصورة كانت فين وبقت فين، ده اتنقلت في حتة تانية خالص. تعالوا ندوس جروب، ندوس جروب تاني. كل دي مراحل احنا عملناها في الصورة. شايفين اللي حصل يعني. بصوا لحد اخر حاجة تكست اهو. تعالوا نبص على الاوريجينال تاني. يا نهار ابيض، لا والله فرق كبير يعني، فرق بصوا رهيب بصراحة. اهو انتوا اللي قلتوا، اهو انتوا اللي بتحكموا، اهو انا ما قلتش حاجة، اهو انتوا شايفين بعينكم اللي حصل. طيب خلاص كده احنا خلصنا كل الكلام ده. بدوس بس على السهم ده عشان امشي الجزء اللي انا كنت عاملاه ده. طيب هاجي بقى احفظها ازاي؟ بدوس هنا على اكسبورت دي اهو، وبعدين هروح دايسه سيف، وكده هتتحفظ عندي في الموبايل عادي خالص كده تمام اتحفظت. يعني بصوا بيقول لي فيو اهي، فهدوس على الصور هلاقيها دخلت عندي في الصور. طيب تعالوا بقى نشوف تاني تطبيق معانا، وهو تطبيق بيكس ارت اهو. هدوس عليه وبعدين هدوس على علامة الزائد دي اهي، وهنبتدي بقى نختار صورة تانية. مثلا نختار ايه؟ اختار دي مثلا، وبعدين هيفتح بقى معانا عادي اهو. بصوا بقى كل دي الادوات اهي، بس انا برضو زي ما قلت لكم هوريكم الحاجات اللي انا بعملها. فهندوس على تولز مثلا اهو، وبنيجي على كروب اللي فوق دي. هنا بقى بتختاروا احجام الصور زي ما انتوا عايزين. يعني بصوا هنا عندكم مثلا ستوري عاديه اللي هي الانستجرام، بوست على الفيسبوك، كفر على الفيسبوك. ممكن هو كل حته من الحظاظه، فبايدينا بنطلعها لفوق سنه بنبينها عادي تمام، عشان بس ايه لو حصل معاكم كده تبقوا عارفين. مثلا بوست على بنترست مثلا، بوست على تويتر. هو على فكرة احجام الصور دي مهمة على فكرة، ما تستهونوش بيها، لان انتوا لما بتحطوا الصورة بالحجم الطبيعي بتاع التطبيق بتظهر قدام الناس على طول. يعني في ناس مش بتحب تضغط على الصورة، يعني لو الصورة مش باينة قدام حد، ففي ناس ممكن تكسل تفتحها اصلا. ممكن يكون هو عايز يشتري بس هو مكسل يدوس على الصورة، عادي والله بتحصل. فالصورة لما تكون ظاهرة بحجمها الطبيعي هو بيبقى شايف الحجم كله من بره، فما بيضطرش يدوس على الصورة. فالموضوع ده مهم، يعني مهم ان انتوا تنزلوا الصورة حسب المقاسات بتاعة التطبيقات اللي انتوا بتشتغلوا عليها. فبصوا مثلا اليوتيوب اهو، كل دي احجام بنقدر نختارها. فخلاص هي كل دي احجام اهي بنختارها زي ما احنا عاوزين اهو. طيب انا مش عايزه اي حاجه من دول، بدوس هنا على اكس وخلاص. يعني بدوس هنا ديسكارد، فانا ما عملتش فيها اي تعديل تمام. بس انا هقصها شويه، فهدوس هنا على التولز وهقص قص عادي يعني تمام. هقص كده، ببتدي احرك يمين وشمال مثلا زي ما انتم شايفين اهو، مثلا كده كده. فانا قصيتها كده زي ما انا عايزه، وبعدين هدوس انا بس وانا مش بعمل كده يعني بالقص الكتير اللي انا بوريه لكم ده، انا بس بوريكم يعني بتقصوا ازاي كمان عشان لو حد مش بيعرف يقص. لكن انتوا زي ما قلت لكم اختاروا الصوره بحجم الموقع اللي انتوا هتحطوه فيه، حجم التطبيق اللي انتوا هتنزلوه عليه. فخلاص انا كده عملت كل ده، هروح دايسه ايه سيف هنا. طيب من هنا بقى اقدر احط لوجو على الشغل بتاعي. لو انا عندي لوجو وعايزه احطه على الصوره احطه ازاي؟ بمشي كده تحت هنا اهو، وباجي عند اد فوتو دي اهي، وهبتدي اختار اللوجو بتاعي اللي عندي على الموبايل. انا كنت بصور لكم ازاي نحط اللوجو يعني من على بيكس ارت، بس معرفش هو عمل ليه شاشة سودا كده، وعدت التصوير اكتر من مرة وبرضو كانت نفس النتيجة يعني. فمهم يعني هي هعمل لكم نفس الطريقة دي على برنامج كانفا، هو هيكون نفس الفكرة يعني، شرح برضو ازاي نحط اللوجو من التطبيق على الصور بتاعتنا يعني تمام. طيب انا ما عنديش لوجو بس عايزة اكتب، فهدوس هنا على تكست برضو، وهبتدي مثلا اكتب شيماء، وبعدين اروح دايسة علامة الصح بقى، ندوس سيف هنا علشان تتحفظ على الموبايل اهو. سيف تاني اهي، وكده خلاص ايه اتحفظت عندنا. تعالوا بقى نشوف تالت تطبيق معانا، وهو تطبيق كانفا، وندوس عليه. طيب اول ما بيفتح لنا برضو بندوس على علامة الزائد،
وبنبتدي نختار من الصور اللي تحت. هنختار مثلا اول صورة اللي احنا اشتغلنا عليها دلوقتي دي، وهنا برضو بنختار حجمها اهوت، اهو بنختار حجمها اهو، انستجرام بوست، انستجرام ستوري، فيسبوك بوست، فيسبوك كفر، اي حاجة من الحاجات دي. بس انا هخليها الحجم الطبيعي عشان احنا بنشتغل، احنا بنتعلم. وبعدين هدوس كريت اهو، وهبتدي بقى يعني هنبتدي بقى نشتغل. بس هو بصوا كده، هو فتح لي الصورة بس مش جايب لي اي ادوات اختار منها، صح؟ هو مش جايب لي اي حاجة. فهدوس عليها كده اهو، وهبتدي امشي كده لتحت. فمثلا انا بقى عايزه اغير الالوان، يعني مش عايزه اظبط الالوان بقى واظبط الدنيا. هدوس على اللي هي adjust دي اهي. فبصوا دلوقتي احنا عندنا brightness وعندنا contrast وعندنا saturation، دي الثلاث حاجات اللي انا بستخدمهم. فهدوس هنا، هاجي هنا عند اول حاجه اللي هي brightness دي، وامشي كده ناحيه اليمين. بصوا الاضاءه بتعلى ازاي، والرقم اللي فوق ده بيعلى، اللي هو رقم، بصوا شايفين الرقم اللي هنا ده؟ شايفينه بيعلى. بصوا كده لما برجع اهو لحد الصفر بقت غامقه اهي زي ما هي. فبصوا كده بتعلى ازاي، في فرق واضح جدا يا جماعه. بس الحركه دي ما تعملوهاش بعد ما تكونوا حطيتوا اللوجو، لان هو هيغير في الوان اللوجو نفسه. احنا بس ايه، انا بوريكم بعلمكم، لكن انتوا لما تيجوا تعملوا لا، اعملوا الالوان واعملوا كل حاجه، وبعد كده ابقوا حطوا اللوجو بتاعكم. تمام؟ فبصوا كده احنا بنعلي اهو. في نفس الوقت ما تعلوش الاضاءه قوي عشان ما تبوظوش ملامح الحاجه. انتوا عارفين لون الحاجه اللي انتوا مصورينها، فلما تيجوا تعملوا الاضاءه اعملوها الى حد ما اقرب لشكل الحاجه. احنا بنفتح اللون زي ما قلت لكم، عشان لو احنا مصورين في اضاءه غامقه وما عندناش حاجه متاحه غير الاضاءه اللي صورنا فيها، فبنبتدي نعدل الالوان علشان تتناسب مع الوضع بتاعنا اهو. بصوا كده، اعتقد كده هي حلوة خلاص. تمام. هاجي بقى عند الكونتراست تحت اهي، وهمشي برضو يمين كده. بصوا في فرق بيحصل، شايفين؟ في يعني في كده زي ايه، زي حدة في الالوان شوية اهو، انتوا شايفينها؟ حتى بصوا لما نرجع لا اتغيرت، بصوا بقيت باهتة اكتر. بصوا كده ما بنقدم شوية ناحية اليمين اللون بقى بارز اكتر. فممكن نخليها لحد كده هنا. تمام كويس. هنزل عند الساتوريشن بقى اللي انا بحبه او بحبه قوي ده، بيخلي الالوان بقى كده زاهية كده، حاجة كده ايه، الله ايه الجمال ده. بصوا بقى لما نمشي كده ناحية اليمين، شايفين اللي بيحصل؟ الله الله الله. بصوا لا في فرق. بصوا كده لما بنرجع، طب بصوا لما بنمشي تاني، بصوا بنروح ناحية اليمين، ايه اللي بيحصل؟ يا لهوي، لا فرق والله يا جماعة. يعني تحسوا ان في حاجة، الله الصورة بقت أمورة كده، بقت جميلة، حاجة حلوة كده والله. بصوا اعتقد لحد 16 ده حلو، يعني انا ما بوظتش اللون قوي، وفي نفس الوقت اديته تعزيز الوان كده زي ما قلت لكم، اديته وضوح اكتر. فخلاص انا كده عملت الخطوات. انا مثلا هدوس على الاكس دي عشان لسه هعمل حاجه تانية، انا لسه ما خلصتش. طبعا لما دوست على اكس هي ما الحاجات اللي احنا عملناها زي ما هي، لان انتوا زي ما انتوا شايفين دي الالوان اللي احنا اخترناها زي ما هي. بصوا دوست لكم عليها تاني اهي، الحاجات بنفس الارقام اللي احنا اخترناها. فلما بندوس على الاكس ما بيحصلش حاجه عادي. طيب هنيجي برضو، انا عايزه اقول لكم ان ممكن من برنامج كانفا ده برضو ممكن نحط اللوجو بتاعنا. فبندوس مثلا على علامه الزائد دي اهي، وهختار اللوجو بتاعي ده، وهبتدي برضو اكبر واصغر فيه من الحتت اللي على الاجناب دي، اللي عند حواف المربع دي. شايفين؟ بصوا ديت بتخليه عريض، بلاش كده عشان كده انتوا هتبوظوا شكل اللوجو. الحتت الشرط دي بتخليه عريض، بتخليه طويل. فاحنا لا، احنا كده مش احنا هنبوظ شكله، فاحنا هنمسحه ونجيبه تاني من الاول. ماشي. فانا قلت لكم احنا بنكبر ونصغر من الاجزاء دي، لكن ما تلعبوش في الشرط دي عشان ما تخلوش اللوجو يبوظ يعني. تمام. فاحنا كده ضفنا اللوجو اهو خلاص. ويعني بصوا كده انا بدوس لكم بقى على، يعني بندوس على اي حته في الصوره عشان نشوف الصوره من غير ايه ما يكون فيها الحاجات اللي حوالينها دي. شايفين الحاجات اللي حوالين الصور وكده؟ مش عايزين. فبدوس في اي حته كده، بدوس في اي حته هنا على التطبيق، فبيخليها لي كده، بيوريني ده الشكل النهائي اللي انا هشوفه في الاخر يعني. خلاص. فانا كده خلصت. هروح بقى دايسه هنا ايه على السيف اللي فوق دي، وهبتدي ادوس داونلود، وهدوس داونلود تاني. فهو كده بيبتدي بقى ايه، يحفظ لي الصورة على الموبايل بتاعي. وكده زي الفل حفظنا الصورة. طيب تعالوا بقى نروح لاخر تطبيق معانا، وهو تطبيق ريميني. هندوس على التطبيق اهو، نختار بقى صورة من اللي احنا عملناهم. وليكن مثلا نختار الصورة دي.
هبتدي بقى ادوس على اول خيار ده اللي هو بالاسود ده اللي هو انهانس ده اهو، هدوس عليه. فاول ما بدوس هو لازم يجيب لي اعلان ولازم اتفرج عليه، لان انا زي ما قلت لكم قبل كده في شرح البرنامج قبل كده قلت لكم ان هو لازم نتفرج على الاعلان عشان احنا بنستخدم نسخة مجانية. تمام. طيب هدوس بقى كده، الاعلان خلص، هندوس على الاكس اهو. طيب بصوا بقى التحديث اللي حصل في ريميني اللي انا قلت لكم عليه، اللي هو لازم يعني عشان كده قلت لازم اشرح لكم البرنامج ده عشان التحديث ده بوظ الدنيا شوية، بس احنا هنعرف نعالجه ازاي. بصوا في لون اتغير في الصورة، شايفين الجزء اللي على اليمين مصفر ازاي والجزء اللي على الشمال ابيض عادي؟ طبعا زي ما انتم ملاحظين ان اللي على الشمال ده لون الصورة الطبيعي، مش اللي على اليمين، اللي على اليمين ده غلط. فاشيل الصفار ده ازاي، يعني اعمله ازاي؟ ده اللي حصل في التحديث الجديد بقى. بصوا هدوس على اوتو كولر دي هنا، فبيبتدي يعمل لي كده زي معالجة في الصورة او اي حاجة، مش عارفة هو بيعمل ايه يعني. المهم يعني هو بيظبطها، يعني هو بيقول لك ما تخرجش غير لما يخلص اللي هو بيعمله ده. طيب بصوا كده بقى لما اخلص ايه اللي حصل، الصورة بقت الوانها طبيعية اهي، ما بقاش فيه اللون الاصفر اللي كان على اليمين ده هنا. طيب وايه اللي حصل؟ اه ماشي. فبصوا بقى تعالوا نشوف ريميني بقى بيعمل ايه معانا في الصور. بصوا ما بمشي كده ناحية اليمين، ده كده قبل ما بعمله على ريميني عشان اخلي الصورة صافية وواضحة. زي ما قلت لكم ان الصور لما بندخلها على تطبيقات كتير الجودة بتاعتها بتقل، واحنا مش عايزين كده، احنا عايزين الصورة بتاعتنا تكون جودتها حلوة. فريميني بيظبط الجودة. ريميني لازم يكون الخطوة الأخيرة بعد كل التعديلات اللي بنعملها عشان نخلي الصورة صافية كده وحلوة كده وناعمة كده، صورة مظبوطة بقى. فبصوا لما بمشي كده من الشكل ده، بصوا اللي بيحصل. بصوا كده بتبقى صافية ازاي، تحسوا ان هي بقت مراية. بصوا لما برجع كده ناحية اليمين لا مزغللة شوية، صح؟ بصوا انتوا شايفين الفرق واضح ازاي. بصوا على الكلام اللي على اللوجو باين، يعني بصوا الكلام، بصوا ما باجي اعمل التعديل الكلام بيبقى ظاهر اكتر. بصوا كده من قبل ما اعمله، شايفين عامل ازاي؟ في فرق رهيب، صح؟ فرق كبير اهو. فببتدي افضل ماشية كده وبشد في الصورة نفسها معايا اهو، بشد اهو السهم كده على الشمال واشد الصورة على اليمين، خلاص يعني. بصوا كده، بصوا بقى الفرق اللي بيحصل، يعني انا بحاول ارجع واوريكم. بصوا كده في فرق، يعني بصوا كده حتى بصوا الرابطة بتاعة الحظاظة اللي فوق دي، القفل بتاع الحظاظة، بصوا كده قبل وبعد بيبقى عامل ازاي، وانا رايحة على اليمين ده قبل وانا رايحة على الشمال ده بعد. شايفين الفرق؟ لا فرق رهيب، يعني حاسين ان انتوا الصورة بتنعم كده، بتبقى صافية اكتر. فبصوا لا بتديها فرق حلو قوي. فهمشي اهو كده اهو، هكمل واخر حتة دي بفضل ازقها كده لحد ايه ما بتوصل للاخر اهو. خلاص كده وصلت، بروح بقى دايسه ايه سيف هنا اهو، وهدوس سيف تاني، هيجيب لي اعلان تاني اتفرج عليه، لازم اشوفه. خلاص بقى كده بعد ما شفنا الاعلان هو بقى كده ايه حفظها على الموبايل بتاعنا، وكده خلصنا شرح كل التطبيقات اهو. ودلوقتي بقى احنا شفنا كل التطبيقات اللي انا قلت لكم هنشرحها. شرحنا الاربع تطبيقات بتوعنا، عرفنا ازاي بنعدل على الصور او ازاي انا شخصيا يعني بعدل على الصور. شوفوا مثلا يعني لو خلاص الدنيا تمام وعاجبكم التعديلات بتاعتي تمام، ممكن اكون فتحت لكم مثلا المجال اللي انتوا في تطبيق معين عجبكم، فتروحوا تبحثوا عن التطبيق ده لو حابين تشوفوا بشكل اوسع، او لو مش حابين قوي التعديلات اللي انا عملتها فانتوا حابين تتوسعوا اكتر. تمام يعني براحتكم. انا بس يعني اديتكم الفكرة بتاعت كل تطبيق عشان كل واحد يقدر يشتغل زي ما هو عايز، لان زي ما قلت لكم اهم حاجة في الشغل في التسويق عموما، اهم حاجة التصوير. لازم تكون في صورة حلوة علشان الناس تقدر تشوف شغلنا وتقدر يعني تشتريه. وقلت لكم ان مفيش صورة بنزلها او اي حد بيصور مفيش صورة بينزلها من غير ما يكون عامل تعديل على الصورة، لازم ده شيء اساسي. فان شاء الله يعني خلاص احنا كده خلصنا التطبيقات كلها، وان شاء الله الفيديوهات الجايه بقى نكمل سلسله التسويق، بس مش ورا بعضيهم يعني، عشان برضو هنعمل فيديوهات شويه للشغل عموما عادي، وفي نفس الوقت ما بين كل فيديو او كده ما بين يعني كل شويه فيديوهات مثلا هنعمل فيديو حظوظه، فيديو خاتم، فيديو اي حاجه، وفي نفس الوقت نروح عاملين برضو ايه فيديو من فيديوهات التسويق. ويا ريت تقولوا لي ارائكم تحت في التعليقات، يعني لو
الفيديوهات عجبكم، ولو شرح عجبكم، ولو في اي اضافات او اي اقتراحات عايزين تقولوها لي قولوها لي في التعليقات. وشكلكم نسيتوا اللايك والاشتراك برضه، انا حاسه والله ان انتم نسيتوه، فيا ريت يعني اشتراك ولايك كده وتظبطوني. وسلام لحد ما اشوفكم في فيديو جديد.